السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كده دي جولة بقى في المطبخ بعد ما خلصته. بس العيشة دي بقى اللي انا كنت موريها لكم، وهوت المطبخ كده. كافي هاوس او كافي هوم، تحفة تحفة يا بنات. بصوا المنظر. طبعا الحاجات دي اللي انا كنت شاريها جديد، بتاعت النسكافيه والبسكوت ديت اللي هي البساق دي، ودي المبخرة. وبصوا المنظر تحفة بجد بجد بجد، يعني بيتكلم عن نفسه اهوت. ده الكافي، ده الكافي كورنر. خلاص. بال بتاعة الكوب كيك، بتاع المشاية بتاعة الكوب كيك، والرفوف اللي عندي ديت هي برضو كنت حاطة عليها حاجات خفيفة كده. ودي برضو مشاية كنت انا جايباها. وده برضو الكفر اللي هو اللي انا كنت جايباه، اللي هو التركي او المستورد عامة. شكله جميل اوي كفر الغسالة، والشكل برضو هو تحفة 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 تحفة. منظر تحفة، جميل جميل جميل. متنسوش بقى شير ولايك وسبسكرايب. بصوا بقى اعمل لكم زوم على على الكافي هاوس ده. اكتر مكان تحفة بجد، عجبني قوي. بصوا بقى مع الطقم اللي انا كنت جايباه بتاع الصج بتاع القهوة والشاي، كوفي والتي والشوجر. خلاص. وبرده هنا الكراسي هي اتحط عليه الشيف هنا اهوت، وال والسبيطة ديت. ودول هما الاتنين الشمع. هنا حاطة العجلتين بتوع كارفور. هنا المبخرة برضو الزيوت والحاجات ديت، برضو حاطة على الكرسي التاني. فازة برضو باللون الأبيض. وهما دول بتوع العصير باللون بتوع البتاع بقى، مش بتاعة العصير، بتاعة النسكافيه سوري. وعليهم التلات عصافير اهمت. يا رب الفيديو يعجبكم. ما تنسوش بقى شير ولايك وسبسكرايب، وكل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد علينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.